خلاص هو ده. يلا 1 2 3 4. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ فيديو جديد بس المره دي من انجلترا. فكرت فيه انه يكون مختلف، انه ياخدنا من الضغوط اللي احنا فيها، سواء كانت لها علاقه بالشغل او لها علاقه بالقعده في البيت بسبب الكورونا او غيره. والحقيقه الموضوع اللي اخترته النهارده موضوع انا بحبه جدا، فاخترت ان الفيديو يكون عن المزيكا. يمكن من ايام المدرسه وانا بعزف على البيانو، بعزف على الاكورديون، وبعدين بعد ما خلصت جامعه فكرت اني اجرب اعزف على آلة موسيقيه شرقيه، لاني بحب جدا الموسيقى العربيه. وفكرت في الاول اعزف عود شويه، بس الحقيقه الآلة ما استهوتنيش. وبعدين اتنقلت ان انا اتعلم على آلة القانون، والفضل ده طبعا بيرجع بشكل كبير جدا لاستاذي وصديقي العزيز صابر عبد الستار، لانه الحقيقه وضح لي كويس انه الموضوع ملوش علاقه بالرؤيه. انا كنت خايف جدا اعزف قانون، لاني كنت شايف ان القانون فيه اوتار كتير ومحتاج ان هو يتشاف ويتبص على المسافات. هو وضح لي الحقيقه ان الموضوع ملوش علاقه بالرؤيه، قد ما الموضوع ليه علاقه بازاي انه عقلنا بيحسب المسافات من الاوتار، وبالتالي ازاي ايدينا بتتحرك من وتر لوتر. النهارده فكرت انه بدل ما اعزف لوحدي، فكرت ان احنا كمان نروح نعزف مع شخص جميل جدا، عازف مخضرم عايش في انجلترا هنا بقاله اكتر من 42 سنه، عايش في لندن، وانا بسجل معاكم دلوقتي من اول الرحله. طبعا بياخدنا في الرحله دي زميلنا العزيز دكتور عبد الرحيم اللي هيكون بيعزف معانا برضه ان شاء الله. النهارده هنروح نعزف مع استاذنا الجميل وائل ابو بكر، هنتعرف عليه ونسمع شويه مزيكا، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. يلا بينا. دوحة حلو. يعني احنا متشرفين ان احنا موجودين عند حضرتك وشكرا جزيلا للاستضافه. وزي ما كنت بقول قبل الفاصل كده انه حضرتك ما شاء الله عندك خبره يعني دوليه كبيره جدا في عزف الكمان. انا اعرف انك بقالك 42 سنه هنا في لندن 62 سنه عزف و62 سنه عزف من فبراير 59. طب احكي لنا ازاي جيت لندن؟ جيت مع عبد المطلب، كنت جاي اسبوع عند الامير خالد بن سعد، والراجل ده سميع جدا المواويل بقى عبد المطلب،
كنت بسافر مع شهرزاد والناس التقال دول، رحت مع تونس، رحت مع لبنان، بعدين مع عبد المطلب جيت مع لندن اسبوع، هو مشي بعد الاسبوع وانا عندي 42 سنه بس. ازاي قعدت بقى؟ ايه اللي خلاك تكمل يعني؟ مش انا اللي كملت الحقيقه، هو انا جيت لما جيت بقى ياخدني معاه، واحنا بنروح كنا في معيه الامير خالد، فكان بياخدنا بنروح نسهر، فكانوا بيطلعوا لي ضيف اعزف، يعني المسؤولين خدوا تليفوني بعتوا لي عقد عمل كذا ورك بيرميت، كان بعتوا لي مع محمد رشدي المطرب، كان الله يرحمه محمد رشدي. فانا سافرت وبعدين عشان اتجوزت فجيت قلنا بقى نقعد شهر عسل، فكانت 42 سنه عسل يعني مش شهر واحد، 42 سنه. بس البدايه الاول ما جيت لوحدي مع عبد المطلب. طب يعني انا عارف ان المزيكا اختلفت من الثمانينات للتسعينات هنا في لندن كتير، يعني شكل المزيكا اختلف. قصدك على شكل الموسيقى ولا شكل التواجد الفني للموسيقيين او الحضور بتاعهم؟ ده طيب هو بداية عشان الناس تاخد فكرة، الموسيقى اتوجدت في لندن على استحياء سنة كده سنة 69. كان طبلة وعود وبتاع، ما بعد حرب 73 بعد معاهدة كامب ديفيد 77 وبعد الحرب الأهلية ببيروت 75، فكان البديل للقاهرة عشان في مقاطعة عربية وكامب ديفيد، وكان البديل لبنان حرب أهلية هم لندن وباريس. فتوافد كبار النجوم وقمم الفن والغناء والتلحين على هاتان المدينتين في باريس ولندن. يعني كان النايت كلاب او الكازينو اللي بشتغل فيه كان اسمه الامبرس، كان اللي بيغني فيه شادية، فايز احمد، وديع الصافي، نجاح سلام، صلاح فخري، وطلال المداح. ما شاء الله. كان قمم. متهيألي مفيش حد ما عزفتش معايا حضرتك. لا انا مفيش، نادرا ما في، كله ما عزف. وردة، شادية، حتى ليلى مراد كانت بتيجي في كازينو الليل مع اخوها منير مراد ملحن، بتيجي ضيفة شرف، كانت معتزلة. انا بقالي 5 سنين في انجلترا هنا عشان الدكتوراه، ولو عارف انك هنا بصراحه كان زماني بعزف معاك بقالي 5 سنين برضه، بتعلم منك. شرفتونا النهارده والله، شرفتونا ونسينا الدكتور محمد عبد الرحيم اللي جاي مخصوص من اخر الدنيا، انت هو يعني انستونا وشرفتونا. انا عارف ان كمان حضرتك بتحب التدريس، يعني حتى النهارده خدت بالي واحنا بنعزف انه انت مش همك ان احنا نطلع المزيكا قد ما همك ان احنا نطلعها مظبوط. عشان تتبسطوا، لان انا عارف قد ايه الواحد بيبقى سعيد لما بيعزف حاجه مظبوطه. بس احكي لنا عن خبرتك في التدريس شويه برضه، لو تقول لنا يعني هو اللي بيحصل. هي فلسفه التدريس، هي مش مساله تدريس. هو انا بعتبر الموهبه اللي ربنا اداها لي او بديها لاي موسيقى، او دي نفحه الهيه وهبه سماويه وهديه ربانيه، فلازم ان هو يطوعها ويروضها، ان ما يحتفظش بيها لنفسه. لازم ان هو يعني يفيض على اقرانه، خصوصا من هم لسه اقل منه في المعرفه، في الخبره، في الكفاءه، يجود عليهم بما اجاد عليه ربنا يعني سبحانه وتعالى. فانا عندي الملكه دي، انا احب اي حاجه انا احس ان انا متميز فيها، اشك او احس ان اللي قدامي مش عارفها، هبقى اتجنن عايز اديها له. عشان كده معظم التلاميذ اللي درستهم بيطفشوا مني، مش بسبب اللي انا، بالعكس بقى. يعني التلاميذ في مشاكل مع المدرسين، بيدوا ساعه الا ربع ويهربوا نص ساعه، انا التلميذ اللي بديله ساعه بعد 3 ساعات يخش ابوهم ويشلوكوا يقول لي روح يا استاذ كفايه بقى. على عكس كل المدرسين اللي الواحد يسمع عنهم، ببقى عايز في الحصه ادي للي قدامي ال60 سنه اللي عزفت فيهم. انت عملت حفلات كتيره كمان هنا في لندن قوي متهيألي مع المركز الثقافي المصري والسفاره المصريه المركز الثقافي. انا عملت هنا الاف الحفلات والافراح، المناسبات المختلفه، تسجيلات وقعدات وسهرات. اما المركز الثقافي المصري فكان فترة كده في عهد الدكتور وليد الماحي، كان ماسك هو المسؤول عن الثقافي، فعملنا إحياء زمن الفن الجميل وتراث النغم الأصيل، فعملنا حوالي 15-16 حفلة لمدة سنة ونص، كل شهر حفلة أول كل شهر، فكان بيتوافد عليها من جميع الجنسيات العربية والجاليات العربية. الأفراح مختلفة عن مصر كتير مش كده؟ الأفراح اللي هنا مختلفة، حضرتك بتقول إنك عزفت في أفراح كتير. أنا عزفت أفراح وحفلات كتير جدا هنا. مختلفة إزاي عن مصر؟ لا أنا ما قلتش مختلفة، بالعكس هي نفس النمط اللي هو بيبقى فرقة موسيقية ومطربين وزفة برضه وبتاع. فأنا كنت بمسك الأفراح الكبيرة يعني. عملت أفراح ناس كبار المسؤولين في العالم العربي يعني. المزيكا دي كان قالها يعني محمد أصغر، تسيبها تسيبك، ما تتمرنش، ما تحفظش، ما تسمعش، بس ممارسة وتبقى يعني. أنا غصب عني لازم كل ما أعزف 4 ساعات بعزف لنفسي. 1 2 3 4.
ازاي ابتديت تعزف؟ ايه اللي خلاك يعني تقرب من المزيكا يعني؟ هو انا وانا عندي سن 3 4 سنين اسمع اغاني، كان لسه حتى التلفزيون كان سنه 60. يعني كنت اسمع اي اغنيه شرقي، رغم ان انا اتعلمت غربي 8 سنين وما عنديش فكره على الشرقي خالص. بس كان الشرقي في دمي، فهم اكتشفوا فيا كل ما اقعد في حته انا اربعه وحياه عينيكي اغني اي غنى. فالمهم كان عبد الوزير المستنير اللي لن يعوض ولم ياتي بعده واحد في هذا المضمار، ثروت عكاشه. ده ثروت عكاشه ده عمل، هذا الرجل الفذ عمل المعهد العالي للفنون المسرحيه، المعهد العالي للكونسرفاتوار موسيقى، المعهد العالي للباليه، عمل طفره رهيبه، واستخدم كبار الاساتذه الاجانب يدرسوا الموسيقى والرسم والمسرح فعملوا معهد الكونسرفاتوار علشان يطوروا الاجيال الجديده تتعلم. فكان مطلوب 17 واحد بس، وتقدم في اللي عملوا اعلان في جورنال على اطفال موهوبين، فتقدم الالاف، خدوا 17 اول واحد اول دفعه. كان التعليم عند الخواجات مجانا، والكتب ببلاش، ويدوك الكمانجه ببلاش، والمواصلات ويجيبوك، كان كل المزايا. فالتحقت وانا عندي تقريبا 7 سنين في معهد الكونسرفاتوار، قعدت فيه 8 سنين، كنت بلعب غربي بس يعني. بعد كده تحولت بحكم شرقيتي وعشقي للموسيقى الشرقي، وده اللي خلى ليد زيبلين الفريق الاجنبي اللي اشتغلت معاه ده يعتبر من احد اكبر 3 فرق عالميه بعد البيتلز والرولينج ستون وليد زيبلين. حضرتك بتقول لي انت عملت تور في العالم كله؟ عملنا تور، رحنا 66 دوله، 32 ولايه امريكيه، عزفنا 128 حفله لمده سنه ونص حوالين العالم. وكان دوري بيقتصر اللي انا بعزف سولوهات من ارتجالي وخيالي، وهو ما يطلق عليه التقاسيم، اللي انا بسمع الاغنيه واشوف معنى الكلام ايه، وكنت بعزف. وكل ما تسمع اكتر ودنك بتبقى عندها غنى اكتر، فبتقدر تقسم احسن وتطلع مزيكا احسن. الحمد لله. فهم كانوا بيدوروا في الجديد عن الروحيه والشرقيه اللي هي بتعتمد على التطريب والنعومه والسلاسه، اللي هي كانت مع الصخب والضجيج بتاع ليد زيبلين. كل ده ازاي نطوع باعتبار الموسيقى لغه عالميه واحده، ازاي نوفق ونعمل تجانس وتناغم وتناسق وتداخل، وهو ما يطلق عليه الهارموني او كونتر بوينت. استاذ وائل ابو بكر عنده قنوات على اليوتيوب كتير، هنحطها هنا في اخر الفيديو. انا اتشرفت جدا ان انا اكون موجود عنده النهارده في البيت، وطبعا الشكر كامل للدكتور عبد الرحيم زميلنا لان هو السبب في ان احنا نبقى موجودين. شكرا جزيلا لحضرتك وشرفنا بيك، وشكرا على الاستضافه. شكرا جزيلا، فرصه سعيده جدا، واهلا بيكم في اي وقت.
يا ريت المزيكا تكون عجبتكم. هو الحقيقه الجميل في عزف المجموعه ان كل واحد من الناس بيطلع الاحاسيس اللي جواه وبيعكسها على الاله اللي في ايده وعلى المزيكا وعلى الاغاني اللي بيعزفها. ويمكن كمان اللي بيميز الاستاذ وائل ابو بكر مش انه بس عازف شاطر ومخضرم جدا زي ما سمعنا، بس كمان هو مدرس شاطر بيحب قوي التدريس، وزي ما اتقابلنا مع الطلبه اللي عنده كلهم بيحبوا جدا ويستمتعوا بان هم يقعدوا معاه قعدات مزيكا. وهو الراجل لا يكل ابدا ولا يمل من ان هو يشرح للناس ويعلمهم ويدرس لهم من وقت لاخر. انا شخصيا انبسطت جدا بان انا التقيت بيه وان انا قعدت معاه، ودي اول مره بس مش هتكون اخر مره، اكيد هروح لندن كتير واتقابل معاه. وانا بشكره جدا كمان مره على استضافته الكريمه لينا في البيت. يا ريت الفيديو يكون عجبكم وتكون المزيكا اللي قدمناها لكم النهارده خفيفه ولطيفه، ويكون موضوع الفيديو مختلف عن الموضوعات اللي فاتت. يا ريت كالعاده تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس التنبيهات عشان تقدر توصلكم كل الفيديوهات اللي جايه. يا ريت ارائكم ومقترحاتكم وتعليقاتكم واي افكار جديده هتكون مناسبه جدا وبتساعدني كتير في ان انا اطور محتوى القناه اللي انا بقدمه. واشوفكم الفيديو اللي جاي.